السلام عليكم شباب. طبعا اليوم عندنا الحلقة السابعة من تختيم لعبة سبايدر مان 2. هو السبب. لازم اعترف بصراحة ان كان نفسي يبقى هو الشرير الكبير بتاع زمان. طبعا هواي صرنا غايبين، الفترة كلش كانت طويلة، بس تدرون دراسة على امتحانات نص السنة على هيج علي، يعني تعب كلش، فيعني هم اخذت لي يوم يومين يلا ارتاحيت، فهسه ان شاء الله راجع اختم هاي، وان شاء الله ارجع على God of War الجزء الخامس. تمام، انا فعلا كده وهي مرعبة. هاجموني في التعليقات زي ما انتوا عايزين، بس هقول كده برضو البدلة السوداء دي ايا كانت هي ايه فعلا مش حلوة، وده رأيي. تمام يا حلوين، سلام. يلا هذا هو، وصلنا. دي قصتي اللي اتكلمنا عليها، كنت عايزه اسمع. شكلها تحفة يا ام جي، مشتاق اقراها. ثانية، لسه لابس البدلة؟ قلت كونرز هيساعدك تقلعها. طب وهالي؟ اسف، ممكن. طبعا يا شباب انا نص الاحداث هاي اذا مو كلها نسيتها الصراحة، يعني متذكر شوي منها من كنا بالسجن وهاي ولا اخره، فاعذروني يعني اكو شغلات ما راح اعرفها، انا ناسيها. شنو هاي جاي يصير؟ يا جاي ها حلو بايا هم اجولي. تمام التمام، اكتملت. اظن راح العب بهاي البنية، اظن ما دام اخذت هذا المسدس فاظن باعوا شنو قلت لكم راح العب بهاي الشخصية. مش هخرج من الشبابيك، الدور اللي تحت فرصتي الوحيدة. انت فين يا بيتر؟ ورا الباب ده على طول. شكل العنكبوت مش عايش هنا لوحده. غريبة والله، توقعته راح يشوفني بس ما شافاني. من المكان قدام وورا، جايز اقدر اعدي من السرداب. هيشوفوني اول ما اطلع رجلي برا. مو بس رجليك، بس تفتحين الباب كلها ترميك، كلها تلتم علينا. ارجوك ما تزيقش. شكرا. لا مع الاسف بالخدمة انا، شو السالفة؟ طلب بسيط هذا. مكتب بيت. قاذفات شبك. هايل. هاك هاي وحدة هيدشات. هو شنو اثبتي؟ والله الصراحة أنا توقعت الجزء الثاني مو حلو صراحة، لأن أنا بشكل عام أي جزء ما لاعب لسبايدر مان، يعني لا من قبل ولا من هسه، يعني كلش ما أحبه، بس هذا الجزء صدق حلو. وأخيرا قعد البطل، وأخيرا. هو ده بيتر. هعدي من الصيادين دول علشان الاقي بيت. ده راح الشارع اللي بعده. صوت 3، أمن المنطقة عشان لو جه تاني. لحقتش بيت قبل ما يلاقوه. انا مستغرب يعني شلون ما جاي يشوفوني هسه. هواي لقطات صارت بيها صوت وبيها يعني هو قدامي بس ما جاي يشوف، شلون ما ادري. انا هفتش. ايه الحكاية؟ انا في طريقي لهناك. خلي بالكم، حد من الصيادين وقع. لا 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 مو حلوة، لا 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 ضربتني، لا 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 انشهرني، حسدتوني. بيت راح ناحية الشارع اللي جاي، يمكن أعرف أعدي منه. خلينا نشوف بالله شلون راح يروحون هسه هذول، عمود اقتلهم واحد واحد. Muss ich mir eingebildet haben. متأكدة إني سمعته المرة دي. لا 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 شهرتنا هاي، شهرتنا. ما تقوليش اسكتي. اسكتوا خالص. رايح لمنطقة الإنشاءات. بيت قدام عند الإنشاءات الجديدة. رجع من الطريق ده. حلو، وصلنا لمكان مطلوب. خلينا نفتح الباب بالله. اوه اوه هاي شنو هاي؟ فريق خمسة اتحركوا، كل الباقي افضلوا في مواقعكم. ازاي اوصل للبيت ده؟ يا صياديني، في ست كانت عمالة تراقبكم كل الوقت ده وانتم متابعين العنكبوت. اللي هي انا، ماكو غيري يعني. هتكون قريبة منكم، هاتوهم ليا الاتنين. في جثة هنا. الفريق الخامس ما بلغش لغاية دلوقتي. مو هو شنو الصعب هاي هسه بهاي اللقطة؟ واحد قدام الثاني، شلون اوخرهم؟ ما اعرف يعني، بس راح افتر بالله واشوف. حلو، من قتلت هذا هسه البيت فراغ. خلينا نشوف بالله. الشباك. لا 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 مو حلوة هاي، لا. بيتر لازم تيجي معايا. هسه ولا جاي يحيس، لا جاي يستوعب، ولا جاي يفتهم. شلون تحجون وياي؟ ما ادري والله. المهم خلينا نشوف والله. آسف على التأخير، هو إيه اللي بيحصل مع بيت؟ هو مش على طبيعته، متهيألي إن ده ليه علاقة بالبدلة اسمها سيمبيوت و كائن فضائي. إيه؟ هو لابس زي الفضائيين؟ ساعده بس يا مايلز أرجوك. هتصرف يا ام جي، هتصرف. سبايدر مان ده أنا. واخيرا اخر واحد هذا. مايلز، عايزاك تحبسني انا وبيت في النفق. ايه؟ لو اتكلمت معاه لوحدي هقدر اطلعه من اللي هو فيه. MJ، معرفش اذا كانت دي. ما اظن والله، سوى فاقد عقله، ما يكتلك يمكن، ما ادري والله، خلينا نشوف. MJ، MJ، انت كويسه؟ ايوه، بس ما لقيتش بيت. اصبر. تعال دور علي عمود يشوفني ويقتلني. خلينا نشوف لها هناك، خلينا نشوف بالله. انا عاوزه اكلمك بس. انا مش عايزه اذيك. انت رايح فين؟ يا خبر، كفاية، هتغرق النفق بالمية. غبي. مدام طلعت هاي ال cutscene هسه راح يجي، خلينا نشوفه والله. شلون راح نطلع هاي من جسده؟ ما الله العالم. عارفة انك لسه جوه يا بيتر، اكيد جوه. هاي شنو هاي؟ ولك موت، صار لي ساعة ضرب بيك موت، خبرتني واخيرا. سبايدر مان، مش ممكن. الونش ما بيشتغلش، اسمعوني. استحمل. اها، هاي شنو؟ يا غدار. مفيش مشكلة. اضربه. بيت، يلا اصحى. بيت اصحى. دي ممكن توجع شوية. MJ. يا الله يا الله، حكينا يا الله. حلو، هاي حسدنا روحنا. ممتازة الممتازات. ما تبصش، اوعي تبص. كفاية. هناك اهو المخرج. بتمنى يكون حالك أحسن مني يا مايلز. فتشنا النفق كله، ملوش أثر. لحد دلوقتي. بس هيجيلي قريب قوي. حلو، فكاني، ممتاز. جيت نمت هنا على شلون؟ هذا كله كان حلم، حاسس ان دي ما معقولة. والله وقفوا، والله خلينا نشوف هسه باللقطات هسه راح تصير، خلينا نشوف. والله انا والله ناسي ما اتذكر. هاري بعت رسالة تانية. بيت، ممكن ترجع لي البدلة ضروري؟ هنا راح نكتشف، بس ما اظن حلم، مستحيل. فاكر أي حاجة حصلت امبارح؟ انا فاكر اني كنت حاسس بالتعب. أنت متغير، البدلة بتغيرك. اي الحمد لله طلع مو حلم، وقلت لكم هاي احداثه هواي صارت وصعبة، هذا كله حلم؟ ايه رأيك تاخد شوية مستحيل. تقول لي هتحس بايه؟ استنى إياك. يعني انا بهدل نفسي عشان انقذك وهو ده جزائي في الاخر؟ أنا قلت إياك. شفت قصتك، كنت بحاول أقولك على ده بس ما حصلش في الاخر، صح؟ ما أقدرش أخسر شغلي يا شغلك تكتبي عن الحقيقة. ده حصل. الحقيقة هي ان انا البطل هنا مش انتي. مايلز؟ حسبالها مايلز. عمالة اتصل بيك لساعات مفيش رد. انت عارف ان مايلز كان بيطارد ليه؟ هلاقيه. هتصل بالمستشفى. انا قلت هلاقيه. الموضوع تحت السيطرة. مايلز بيتكلم عن ازاي يبقى سبايدر مان احسن، مش المدرسة ولا اصحابه، ازاي يساعدك. يلا روح ساعده. وهذا هو مايلز، يلا فكه، اكيد راح ينفك، سبايدر مان قوي. المهم خلينا نشوف والله شو راح يصير هسه. المكان ده عليه حراسة مشددة. ما نفعش، يمكن غيرها عجبني. واحد راح، أنا محتاج أصد الباقي. أهو ده فتح طريق صغير. ممكن أعدي من هنا. حد هنا؟ كل دول كانوا مساجين؟ أنا مستغرب من الشغلة، من حبستوه. شلون ما وخرتوا هاي الخيوط؟ شلون يعني هي بدلة، يعني هي مو من عنده، مو وراثة مثلا، لو يعني هو الله خلقها هيك، لا هاي بدلة، شلون خليتوها؟ يعني شلون ما ادري. مين ضربني وخلاني يغمى عليا؟ وبالنسبة لبيت والام جي؟ واخيرا بعد كل هذا صار، واخيرا بلكي راح نطلع. انا لازم اعرف كريفن جابني هنا ليه. لازم اخرج من هنا واتصل بسبايدر مان واطمن عليه. تمام. ايه اللي درئت والله، الصوت ابدا ما يبشر بخير ودرئت. ده تمام. هاي نفس لعبة باتمان، من حبسونا بساحة وظلوا يذبون علينا وحوش وأشرار، ظلينا نقاتلهم، وهم اكو أشرار يباوعونا من برا القفص. حلو. مفيش أي مفر. أنا حاولت. توقعت انك تيجي بدري. هي فين طاقة الشباب؟ ها؟ حارب لحد الموت او موتوا هنا سوا. على كده قتلت كام واحد قبل ما اوصل؟ ما كانش عندي اختيار تاني. دايما عندك اختيار. أنا زهقت من تضييع وقتي في محاربة الضعفاء. اثبت لي إنك تستحق مواجهتي. أنا فاهم إنك عايز تقتلني، بس مش هسمح لك بده. ليه فاكر إنك تستحق الحياة؟ لا هذا مو قوي، هذا واحد الطاقة مالته بسرعة تنزل. لا ضعيف هذا. مش مضطر تهرب من اللي انت عملته. شياطين خفية، Devil's Breath، تفجير مبنى البلدية. بطل تحكي لي جرايمي، أنا حافظهم صم. ما عندكش فكرة. لا هذا هو بعد مات، هذا هو. مش هتهزمني أبدا، سبايدر مان ما بيقتلش. لا والله اذا وصلت السالفة انه انت تقتلني، لا اكيد اقتلك، يعني ما خذها بالعقل. يا بشر مو تخبلتني هسه كم مرة قتلتك وترجع طاقتك من جديد وجديد، كافي؟ يلا بينا على طريقتي. انت فين؟ مستحيل. حقهم والله اللي يجولك بسرعة تقتلهم وتغلبهم، لأن راح توصل لهيج مواضيع، فحقهم والله. أنا فعلا دلوقتي كل ده مش حقيقي. ايه اللي حقيقي اكتر من الخوف؟ انت بتعمل فيا ايه؟ ببص بص على روحك، شايف ولد خايف انه يبقى لوحده، خايف انه يحبط عيلته. افضل ارغي، مش هتقدر تهرب مني. حلو هذا ابوه. بابا اهلا بالابن الجدع. انا مبسوط قوي اني شفتك، غيرت كتير من ساعة ما سبتك. انت بقيت بطل خلاص. بس ما قدرتش انقذك ولا انقذ فين. لو سبايدر مان مش قادر يحمي الكل، مين هيقدر؟ ده كلام فاضي، انت اكتر من مجرد سبايدر مان. ممكن تجرب تستخبى ورا ال mask ده، بس انا عارفك وعارف بتدافع عن ايه. كنت براقبك. فعلا؟ وحزنت. ايه اللي حصل للولد اللي انا ربيته؟ انت جبان، عار على عيلتنا. ما تقصدش ده. لا، ابوه مستحيل يحكي هيك، مستحيله. انت فاشل يا مايلز، هتفضل فاشل. لا، عمرك ما هتقول كده. اي صحيح، مستحيل يقول هيك او يسوي هيك، بس هذا اللي كضك وطبب جسمك، ما ادري جاي يسوي، يعني جاي يلعب بعقلك. هو هذا مستحيل ابوك يقول لك هيك. استسلم، استسلم. استسلم. ايوه اخيرا خبرني ايش قد جو. اعمل كده أرجوك. لما تخرج دور على سبايدر مان. ما تخليهمش يهربوا. انت والله خبرتنا، مرة تلبس احمر مرة اسود، خرب يومك يا بيتر. المهم طبعا شباب بنات، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ان ينال اعجابكم، لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة والمشاركة طبعا، وبس، مع السلامة. بس.